سلام عنا هبلي تخاتلت رايا هزبا موديان لوم زحارنا يوم حدشتنا قدستن حاوريتا حزنا لكم قربنا لنا او قداي موصا سراوت ارتران قال 11 عامت هصان قتلون موت فرد تفردلهم صاوت امريكان زنا لعنبت زولدت غازيطኛና وخم كنبلينا سناي مكتتال از حلف عمتات إساياس أفورقي ني دكتور أبي طرح نويانة تقراي وقعنا نطفا ينبر عسب كوكاية نسخاي خات مرحنا يلو قالات يولو تحاورهم تقراي مسجفجفوا أمانغو إساياس أبي زنبرا محزنات كام حرفاف حالفون أبزي حزي بصحوه زلو وطري بصحيو حزد ما إساياس نعنده وحات راحنا أبي أواقعني بحرين هاجرين كيدفر تسوق اللي أمو هاجر تقراي كتمسرتوك حجزكم إياه بزبل أقول صمدي تالي لمالو مرب وعلا معدية تدي أفريقيا يوم إدم برحوق أو لو لبوم سلام يدومني وشت أي تربش مسعى دقم 360 دقريز تحنقت تقراي كتهلون كلوك أسبق خونيو سأل مسوار إتي زخبده شخم إيو دقم تسير إيو Happy birthday إريتيرا تقراي has a share on your independence إلو زرو إزغط على غازيت إنيا ستالين شعبيا كاب مريت تقراي يوتس كم زلو يقلز كاب مرب جميعنا كاب سالك عند هجرجس دخلا عند فرا دوار وأنا بزيس أسفلا ولا تمارين زنالو تزلو دباب زجرني بزيون دباب زجرت تمساسالي أو قصصات اللي نرى معنا تفلا لقطات كرينا مو يوانا هن من دل أرضنا صبوزينا لنا لما عندي تمارو السوشيال ميديا خلت فرق بلا ديره نشتي سجن أفسد رأيت وانتم معرف كذا لو إلنا بسم الجيش نايتي بيان إرفان قداي ناي دوب يقبل أن يقداي بالجيش سمع استود قداي فأنا إن بايندين كيلو مرحتي إثيوبيا مرحتي إرترا فري موه يسوبه أفس عزمة لعل تحتن زي ما أبزي أنا بتستمتع زي أمزي أنا بتستمتع أنا بقوله بتي زي فترة وثانيهم وقلت رايك قاتمو وقت تقرأي منهد نفتي الجسم حزية زي ما بيقولوا سراوي تقرأي عتيب سراوي تتبع عتيب سراوي إرتراء عتيب وين ومسألة أبي حمل تايلوه بارجسم منت أنت خويني وصلوه بيلو كوني الكابزي قلت نايم مفتار كنت زي كنت نحنا كنت مرب قربنا احتمال زنارة عينو خندي سر اللي خمس حاضر خمسة على الفلك لما عنده نفوته كوميل خص أنح حدثي تغني على هزارو سوزي كفيلو ولما سراوي تقرأي سراوي إرترا نبزي زلو ما عدا زلو ما عدا ولينا رينا مزينا حبيبهم ينزلوا تسر كمان سانت عايز بيتكلم تستمع إنه على إسفاد بزخانة أفتفل على بوثات أفتي سراوي إرترا يوزع حكي كل every day aggressive للمسازارون هاي يصير أنا أقول نبزي بس قال زاري ترى حيوه هو لا يدلني سوفار ما هتي وتنا زاري بنانا أنا علي زاري بيه لايف كاس مرة إذا بروح مزلو لايف كاس مرة سلذي يوحنا خلنا ندلي مالتي حزون زز قدمه أي خفائنا تي مسألة هذا الزبان عبيت الزبان بوثات سيد لقيو أوفيشال مثل زبانة فينا تناقرنا خمسة أيام يقول إسكاب الجسم زل سنايس الجسم أمريت وريدو من قصيت يبقى من قصير ترى أوفيشالي تي virtual demarcation زلوا نمريت إسكاب شخار إسكاب شكل إسكاب زترر نفتن وربو حزب ممكن كملسوا إن نمعد نفتن وربو حزبي دس يزبو زي نازف ناس معين لما عتي نعملت عيقا يروب زلوا لكن هو سوم وقت بالوقت تاي ديفلوبمنت لو عيقا لغي هو مخيام زبهاد بو ماتي مخيام لغي هو لغي نفتن وربو الحزي كيلو الله ما نفت كأنه وجزنا وربوتها مالتي مخيام زبال حسا لو قيد الله صراحة إثراء إيجال كابسوبيا نابدوها نوصل من قد نيرو سلا تعاسيس لازم نبره سبيش قر نيرو تعاسيس لازم نبره من قد تعاسي نيرو يحل في نيرو صراحة إثراء خوازي الله كاب إيجال مهاتي كاب سوبيا ناب دوهان وانا ختم إيروب ورد إيروب نوصل من التي تعاسي نيرو لغي وامو فايدة مغلو زالان بس تفتشا افتخرت ما أتول كأنيرة نوزي عدلات قص يعني راه تفتشت من قد نزلنا بس دوب فليز بلاي بعينه تفضل أنت خوينك سويلو تبص زبلاي ولا تناي أمبول ناي إلكتريك أمبول أبتناي كلام ولا أبتي تبع إسران بأسم دهلوا بناي مريت إيرترايت أمبول خينيرو ناب بارلو مالتي بارلوس أم ناي مريت إيرترا أتيجي ناب زلان بس أتنيرو تسأجم خمسة
قالم بس ፍተሻ ነይሩ ፍተሻ ዝነበረ ለቂቆም ናብቲ ናይ ቅድሚ ሕዚ ናብቲ ናይ ቅድሚ ውግእ ዝነበረ ኣብ ቦትኦም ከይዶም ፍተሻ እየኸይዱ ዝረጋገፅ ነገር እዩ እዚ ሰንበል ብባድመ ገፅ ማለት እዩ ሰንበል ዝበሃል ቦታ ነይሮምዎ እሱ ከይዶምዎ ለቂቆም ገዛ ተጋሩ ዝበሃል ነይሩ ለቂቆምዎ ኣለዉ ቡንበት ማለት ኣብ መንጎ ባድመን መረብን ዘሎ እዩ ንሱ እውን ለቂቆምዎ ኣለዉ ህዝቢ ንህዝቢ ይራኸበሉ ማለት እዩ عبي زين عايز يخون امبار حزون بعلم هاجرات بتلي بأمريكا شعبية كامري تجراي كوت عنتو عاوز فترة الجزية غازيتنيا ستالين عباس مرا خوينو شعبية وصيو تيلو زحلفو فتصم حسوتن كاب حدا غازيتنيا زين صبوين هزو تجراي كي يملس زجبرن سلازخونه مرمتا كجبرلو خصتات يقربلو ولا حنت سدارو شعبية زلقا مريت تجراي يلن اتحققن كاب تجراي ببزحي ندادي حوسو مسرتاو شقط ناب ارتراي اتو كم زلو اتم ኣብ ከላ ዘለው ሰራዊት ሻዕብያ ጸገም እናፈጠሩ ክሳብ ጉቦ ምሕታት ስለዚ ጀመሩ ናይ ከላ ቦታን ኣባላት ሓለዋን ምቅያር ይግበር ከም ዘሎ ምንጭታት ይሕብሩ ሰራዊት ኤርትራ ካብ ዝወረሮም ከባቢታት ዞባ ምብራቅ ወፁ ዝብል ወራ ሓሶት ከም ዝኾነ ዝገልጹ ምንጭታትና መሬትና ተወረሩ እንሃለዎ ሓራ ከም ዝወፀት ዝዝረብ ዘሎ ወሬ ግና ሓድነትና ስጥምና ላዕላዊ ግዛኣትና ክምለስ ብመዓረዝ ድምፂ ንኸይንሰርሕ ተጽዕኖ ዝፈጥር እዩ ኢሎም ስለዝኾነ ከምዛ ዓይነት ዘይስሩዕ ወረ ክናፈስን ከሎ ዝምልከታ ኣካልና መራኸቢ ሓፋሽ መጽዩ ጽጽ ሓበሬታ ክህብ ኣለዎ ይብሉ እንተኾነ ግና ብዛዕባ ሰራዊት ኤርትራ ካብ ዝወረሮ መሬት ትግራይ ምውጽኡ ብወገን መንግስቲ ኤርትራ ኾነ መንግስቲ ትግራይ ከምውን ዘይሻራው ዓለም ለኻዊ ትካላትን ሚድያታት ዓለምን ዝበልኦ ነገር የለን ቤት ፍርድ ፌደራል ኣብ ልዕሊ ጓል 11 ዓመት ህፃን በኣምላክ ቅትለት ዝፈጸሙ ብሞት ፍርዲ ክቕጽዑ ወስኑ ነታ ህፃን ቅትለት ዝፈጸሙ ኣዳኣን ሰብኣይ ኣዳኣን እንትኾኑ ሞት ፍርዲ ከም ዝተፈረደሎም ድማ ተገሊጹ ተከሳሾች ድርጊቱን የፈጸሙት ሊንከባከቧትና ሊጠብቋት የሚገባ የአንደኛ ተከሳሽ ልጅ እና የሁለተኛ ተከሳሽ የእንጀራ ልጅ በመሆኗ በቅርብ ዘመድ የተፈጸመ ወንጀል በመሆኑ በወንጀል ሕግ አንቀጽ 84 አንድ ሰ መሰረት እንዳለ የቅጣት ማክበጃ ምክንያት ተደርጎ እንዲያዝ ሶስት ተከሳሾች ድርጊቱን የፈጸሙት ራሷን ከጥቃት መከላከል የማትችል የ11 ዓመት ህፃን ልጅ ላይ በመሆኑ በወንጀል ሕግ አንቀጽ 84 አንድ ሰ መሰረት እንደ አንድ ተጨማሪ የቅጣት ማክበጃ ምክንያት ተደርጎ እንዲያዝ የወንጀል ድርጊት አፋጸም ባገናዘበ መልኩ አንደኛና ሁለተኛ ተከሳሾች በሞት ቅጣት እንዲቀጡ ፍርድ ቤቱ በወንጀል ሕግ አንቀጽ 117 እና 375 585 590 እና 539 አንድ መሰረት በወንጀለኛ መቅጫ ስነ ስርዓት ቁጥር 149 መሰረት የቅጣት ውሳኔ በሙሉ ድምጽ ሰጥቷል። አንደኛ ተከሳሽ ሀና በየነ ገብረ ህይወት፣ ሁለተኛ ተከሳሽ ብሩክ አለሙ ተሰማ በሞት እንዲቀጡ ተወስኗል። ጋዜጠኛ ኒውዮርክ ኦሊቪያ ጃኮር ኣብ ስቱዲዮ ዜና መቅራብ እናሃለወት ሕርስ ያጋጥምዋ ጋዜጠኛ ኦሊቪያ ጃኮር ምስ መሳርሕታ ዜና እናነበበት ቀስታን ዝተባረኳ እንተፈሰሳ ናይ 2 ሰዓታት ንውሓት ዘለዎ ዜና ክሳብ መወዳእታ ክትንብብ ክኢላ እያ እዚ ድማ ንብዙሓት ኣግራሞት ፈጥሩ ይርከብ ጋዜጠኛ ኦሊቪያ ጃኮር ቀስተን ምስ ፈሰሳ ናብ ትካላት ጥዕና ከይዳ ክትትል ወሊድ ክንዲ ምግባር ምእንቲ ክብሪ ኣድመፅቲ ሞያን ኣብ ሕርሲ ኮይና ዜና ምንባብ ከም ዝቐጸለት ዜና ምስ ወድአት ከም ዝሓረሰት ተገሊጹ ነቲ ዝገበረቶ መስዋዕቲ ድማ ብመሳርሕታ ዓብዪ ክብሪ ተዋሂብዋ እዩ